قبل على والدينا، واحد النهار والدينا غادي يحتاجونا. واش عيب؟ عيب انسانه تقول لك بحال ما هكا. شوف، هي ما قللش من والديك هي. قولي سميتك. حفصة. حفصه، شحال في عمرك؟ 27 عام. شحال؟ 27 عام. ما سمعتكش. 27 عام. اه، 27 عام، حفصة 27 عام، فين ساكنه؟ لا. قلتي لي في السلا، ايه، وقلتي لي ما عمرك ما تزوجتي، عازب ياك؟ مازال، اه. واخا، وشنو كديري في حياتك؟ والو هاد الساعة، غير الدار. حطيت التليفون، بقاي شاده بيدك، راه كتلعب. ما غاديش تسمعني لا حطيته. انا كنسمعك. حفصة 27 عام، ساكنة في السلا، عازبه، اش كديري في حياتك؟ والو هاد الساعة، غير الدار. ما كديري والو؟ والو. وتاني القاريه؟ وا شي بركة حتى ال cinquième. مزيان، وزعما عمرها ما كانت عندك شي علاقة مع شي واحد؟ ما عمرك كنتي موعده شي واحد؟ ما موعداش دابا شي واحد بالزواج؟ لا لا، ما كاين والو، وكون كان شي واحد ما نطلعش معاك الفقيه. دابا انت ما موعده حد بالزواج؟ لا، ما موعده حتى شي واحد. ما كتهضري مع حد؟ ما كتجمعي مع حد؟ لا، ما كاين والو، كاين والو. الواتساب كيف حاله؟ لا، خاوي، ما كاين حتى شي حاجه. مزيان، اللهم لك الحمد. واخا، وما مبلياش؟ لا، الحمد لله. الحمد لله. وكي دايرة مع الصلاة شويه؟ كتصلي؟ oui، ضروري، دابا راه باقيين شادينا شوية من رمضان، لا ما. مزيان. واخا، وهذا الراجل اللي انت كتقلبي عليه، باغا تتزوجي به، في الحالة طبعا، شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبينه؟ ما بين 30 و 40 عام. ما بين 30 و 40، ما بين 30 و 40. وكي داير هذا الراجل بغيتي؟ عادي، يكون ولد الناس وظريف. هاد ولد الناس كاع ما تبقاو تقولوها، هادي غير حيدوها، نسحبوها. ولد الناس راه كاين في الحبس. زعما يتهلا فيا ويكون مازال ما ظريف. خرج. ولد الناس راه مشدود في الحبس، مازال حتى واحد ما نصفو. قولي لي عاشنو من الاخر. زعما المواصفات الفقيه. المواصفات. يكون مقبول، زعما ماشي خايب، يكون مقبول صافي، ويكون خدام ميسور، تهلا فيا صافي. يكون ميسور ويتهلا فيك. ها شو ولد الناس مشات ولا ميسور؟ زعما ظريف وداك الشيء. اي، داكشي اللي قلت لك تاه، ظريف وهذا. واخا، هادشي اللي كاين. المهم، معنا حفصة 27 عام، ساكنة في السلا، ما عمرها ما تزوجت، بغات شي ولد الناس من 30 ل 40. شكون اللي مهتم بها؟ شكون اللي مهتم بها يكتب لي commentaire، غنطلع من les commentaires. يلا، راه ما خليتي الكاميرا كتمسح جهة اخرى، راه خاصنا نفرقوا ما نبانوش باش نعرفك مسحتيها. مسحها مزيان كروده. دابا مزيان؟ لا، والو، مازال مضبب. اه، راه حيت اليوم طاح لي التليفون. طاح لي، والله الا طاح لي في الخدمه. واحد العوينة الفوق مسحها، راك ما مسحتيهاش. وكيمسحها بشوية تا هو راك اصاحبي عفاض. ابقى غادي غنغسلو واقيلا كيفاش. انا مازال كتبان ليا، خصك تدرج، ملي تبدا تمسحها ما خصكش تبان. واخا، ممكن تهبطني ونطلع، نعاود نطلع، انا غادي ندير لي واحد produit باش مسحو. والتعب قدامي مسحو، ها قدامي هذيك العوينة مسحها، فركها. بغيتي هاد السيدة بحلال؟ اول زلق. نشوفوا هذا الراجل هذا، انا مهتم بها. اجي نشوفوا هاد السيد هذا. طلع اخويا، طلع. شحال يكون؟ 30 40 قلت ياك؟ 30 عام 40 عام. هاد السيدة بغات شي ولد الناس يكون في عمره من 30 ل 40، من 30 عام ل 40 عام. شكون اللي مهتم بها؟ هشام، طلع هشام. السلام عليكم. السلام. افتح كاميرا ديالك. واخا، بلاتي نشوف. ها، السلام عليكم. سي الفقيه، كي داير؟ بخير، هاني، كلشي مزيان. حتى على فمك ولا؟ نعم. طحتي على فمك ولا؟ لا، هذه واحد كسيده موطور السي الفقيه. اه، لا اله الا الله. ديك ديسكونتو مزيان بعدا؟ الحمد لله، غير هاد السنة واحد الضريبة ما صغيره، ما وجهي عادي، ما فيه حتى شي حاجه. ما وقع والو، عاد طارت لك السنه. وهي ترسات لي هادي. ماشي مشكل، تقدر دير لها هذيك السنة وحده. غادي نصايبها من بعد، بغيتها غير. المهم صحيحه مزيان، الحمد لله بعدا. الحمد لله، الله يحفظك السي الفقيه، والله الا بخير، ربي يخليك. الحمد لله. هاد السيدة بغيتها في المعقول؟ ضروري، الا كان الا تفاهمنا علاش لا. انت شحال في عمرك؟ انا عمري 41. اها، وشنو كدير في الحياه؟ خدام sécurité، دابا حاليا انا في الخدمه. بغيتي ندورك تشوف كاميرا تشوف. ما توريني ما والو، هذه خدمتك خصك تحافظ عليها، علاش تصورها ليا؟ هضر مع السيد. هضر. سلام اختي، كي دايره؟ بخير؟ الحمد لله اخويا. تبارك، كلشي مزيان؟ العائله؟ الحمد لله، لا لا خدام. الحمد لله. شحال في عمرك قلتي؟ 27. ايوا، وسبق لك ما مسبق لك لا تزوجتي لا والو؟ لا. ايوا، كيفاش كتبغي هذا السيد اللي بغيتي، كيفاش بغيتي يكون زعما؟ راه قلت للفقيه سمعت كيفاش. الشروط، انا سمعت الشروط ديالك، ولكن كنبغي نسمع من عندك. راه قلت للفقيه كيفاش بغيتو يكون. لا، بغيت نعاود نسمعه من عندك الا كان ممكن. هضري معاه، هضري معاه، هضري معاه. بحالاش زعما؟ شنو؟ اشنو باغا، كيف مثلا كيفاش بغيتي تعيشي مع هذا السيد، كيفاش شنو؟ يكون زعما شي تعيشي مستقلة مثلا، واش تعيشي مستقله، تعيشي مع دارهم، تعيشي ما فهمتي؟ لا، ما نعيش مع دارهم. لا، يكون انسان قاد على المسؤولية وقاد بيا وميسور ومستقر ماديا مزيان. وما تعيشيش مع دارهم؟ لا. وإلا جات مثلا انا واخا انا مثلا غنمشي معك واحد الحل اخر. انا خدام في طنجه وعندي السكنة في طنجه، ساكن بوحدي صراحه. مثلا واحد النهار بغات تجي الوالدة تسكن معايا، تبغيها ولا ما تبغيهاش؟ ما عرفتش الصراحه، انا كنفضل زعما نكون بعيدة على هذا، نكون بوحدي. السي الفقيه، انت كتسمع؟ من حقها ما تبغيش، من حقها تسكن. ممكنش السي الفقيه، اسمع واحد القضيه، حنا نكونوا حنا كنا عندنا مواتنا، كنا عندنا بواتنا، الحمد لله. ما يمكنش واحد المراة ما تقبلش لك امك، هي في الاخر تسكن معك، راه ما تقبلهاش انت اصلا. ايوا، الله يسهل عليك. اللي كاين اخويا، كل واحد حرية شخصية ديالو، الله يسهل عليك. الحرية ديال الانسان. لا، ولكن حشومه تقولي بحال انا غير الناس اللي تبغي تسكن مع داركم، انا ما بغيتش. اسمعي، خليني غير نهضر وديك الساعة هضري. هو من الاداب ديال الانسان اللي كتكون. صريحه، لا، ما نكذبش عليك، ما لا، انا ما كنهضرش عليك، انا ما كنهضرش دابا انت، كنهضر مثلا على وحدين اخرين. هو من الاداب ما يمكنش ترفضي مرت موت مثلا، موت راجلك، حشومه، عيب، عندنا عيب حنايا في الدين الاسلامي. سمعي، في الدين الاسلام عيب، حشومه، واش فهمتي؟ تبغيتي دابا مثلا الام ديالك ترفضها وحده اخرى، ما تسكنش مع خوك. خويا، هذيك واش حرية بغيت؟ شخصية، لا، ما نتفقش معاك انا في هذا الشيء هذا. هذا غير هذا السؤال، جاوبيني غير عليه اه ولا لا. الله يسهل عليك، الله يجيب لك شي بنت الناس اللي تسكن مع داركم. امين، ربي يخليك. لا، انا ماشي، انا غير قلت لك انا باستطاعتي انك تسكني معايا، ولكن ربما واحد النهار الوالدة تجي تحتاجني، تقولي لي انت لا، حشومه، عيب، لا، ما نقبلش انا. الله يسهل. ما نقبلش اخويا، الله يسهل عليك. امين. ايوا السي الفقيه، انت كتشوف، المهم انا في السي الفقيه الا كانت شي بنت الناس مرحبا، على راسي وعيني. مرحبا على العزيز، مرحبا على راسي والله وعيني. العظيم. انا درت لك abonner. بنات الناس انا درت على لك هادشي. abonner. انا درت لك abonner، اسمعني اسمعني، انا درت لك abonner، تطلع راسك ودير النداء وشوف ديك الانسان اللي غتناسبك، حتى هي غتشوف اللي غيناسبك. مرحبا، مرحبا السي الفقيه، مرحبا السي الفقيه. بغينا غير دوك الناس اللي تقبل بينا وتقبل على والدينا. واحد النهار والدينا غادي يحتاجونا، واش عيب، عيب انسانه تقول لك بحال ما هكا. شوف، هي ما قللش من والديك، هي حريتها الشخصيه، بغات تسكن بوحدها وما بغاتش تسكن مع الام، مع الوالدين ديالك ولا حتى مع الوالدين ديالها، حتى والديها ما غتقبلهمش. ولكن تكون العلاقة الزوجية بينها وبين راجلها، تيبقاو الاسرار بيناتكم، ما غيسمعكم حد، ضاربتوا ولا تخاصمتوا. هذيك بطبيعة الحال، هذيك بطبيعة الحال. انا قلت لك السي الفقيه، مثلا اسمعني السي الفقيه، انا قلت لك مثلا واحد النهار الوالدة بقات بوحدها غادا تجي تسكن معايا، واش ما تبغيهاش؟ كي غندير لها مثلا انا الوالدة، كي غندير لها؟ نمشي نديها لدار العجزه؟ حشومه، عيب. من تما لحين الله. ايوا هادشي اللي كاين. الله يجيب شي بنت الناس، الله يجيب شي بنت الناس، هادشي اللي كاين. بنات الناس قلال والسي الفقير. هادشي هادو هادشي علاش مخلي داك الشباب اللي كتشوفوا دابا ما كيتزوجش على وديت هادشي. تا ولاد الناس قلالو. لا فعلا راه ولاد الناس، متفق معاك، متفق معاك. غير انا مثلا كنت ما نكونوش دوك، انا كنت ما نكونوش شوف، مجتمع ذكوري. راه اللي خلى بنات الناس يقلالو هما ولاد الناس اللي ما بقاوش، لان المراة كنت طرحت- عمرها الراجل. كنت طرحت هي مثلا، كنت طرحت هي هذا السؤال، هي كنت طرحت هي هذا السؤال، والله يجعل على راسي وعيني تجيب امها ويجيب باها على راسي وعيني، والله القسم، ولكن dommage. ايوا dommage اخويا. هادشي اللي كاين. يكون خير اخويا، طلع انت ودير النداء ويسلك الله. شوف انت رزقك بوحده ويرزقها بوحده، والله يسهل. الحمد لله السي الفقيه. شوف والله ما خاص انا حاجه، هو عرف شي غير ساكن دابا بوحدي انا الحمد لله، عرف شي 3000 درهم اللي كتشيط لي في الشهر فوق، ما كنخسر منها حتى شي ريال. عندي الضوء، عندي الماء، عندي الويفي ديالي، كلشي ديالي، وفي السكنة عندي ديالي، وباستطاعتي ان هاد السيدة نجي نسكنها ونسكن غير انا وياها ونعيشوا غير انا وياها، ولكن انا غير كنشوف افكار كيفاش تدار وصافي، فهمتي. مرحبا الا كانت شي بنت الناس مرحبا بها، والله السي لقيتها مرحبا بها، تجي تسكن معايا في طنجه نسكن انا وياها. ان شاء الله نطلعك دير النداء ديالك، نشوفوا هي تاخذ ربي يخليك السي الفقيه. نشوفوا لها فرص اخرين، وان شاء الله نطلعك. مرحبا على الراس والعين. الله يحفظك السي الفقيه، بارك الله فيك. مرحبا، مرحبا بك. دابا شوف، هي حريتها، من حقها. كاين الفقيه. يسكنوا معاها. عادي، راه عادي، راه ما عادي. كتعنيش هذه، ما كتعنيش انها هي نقصات من قيمة والديه ولا. راه قلت لكم والديها هي ما غتبغيهمش يسكنوا معاها، فهمتي؟ هذاك الشيء كاينين هنا بزاف انا كنعرفهم كيتزوجوا والديه ما كيبغيهمش يسكنوا مع والديه كاع، باش ما يدخلهمش في المشاكل ديالو، ومشاكلهم الشخصية كتبقى بينه وبين مرته ولا بينه وبين راجلها، ما كتدخل فيها لا والدين المراة ولا والدين الراجل، وهكا كتبقى الامور غادا هي هكاك على حالها. هادشي اللي كاين، من حقها. دابا شكون اللي مهتم بهاد السيده؟ بغينا. وعليكم السلام. انت فين طلعتي انت؟ فاي جيت لعندك. اها. كي داير؟ الحمد لله، ياك لاباس؟ لا والو. ما شتك جيتي جوج مرات، بغيتي الثانية ولا؟ جاب الثانية الهضرة. ولاش طلعتي الثانية؟ كيفاش جيت جوج المرات؟ طلعتي انت؟ جيت طلعت لعندك وطلعت مع ديك البنيته الصغيره، قلت لك ما صالحه ليش الصغيرة عليا، ومن تما ما عاود طلعت لعندك، قلت لي يعني حتى طلعت. ما درتيش، ما كملتيش؟ لا ما كملتش. ماشي مشكل. انت فين ساكن بعدا؟ ما نسيت فين ساكن. ساكن في بوردو في فرنسا. بوردو، مرحبا خويا. والبلاد منين في المغرب؟ ود فاس. فاسي، تحية للناس ديال فاس. راه طلعت معاك شحال هادي قبل رمضان بواحد الشهيار. تحياتي، تحياتي. هضر مع السيد، هضر معاه، هضر معاه. راني سمعت النداء ديالها. هضر معاها، هضر معاها مباشرة. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ الصحيحة لاباس؟ لاباس لاله اختي، كي الله يحفظك اخيتي، الله ينورك. دايرة؟ تبارك الله، بعدا الدينار ديال الصلاة مبرع مستف تما، اللهم بارك. اللهم لك الحمد. بعدا ما نسوك على الصلاة باينة الحمد لله من سيماه. الله يعطينا حسن الخاتمة، هذاك واجب السي الفقيه، هذاك واجب. ما شاء الله عليك، ما شاء الله. انت ما عمرك ما تزوجتي؟ لا فايت تزوجت مطلق، راني قلتها لك، راه déjà راك انت ما تبقاش تقول لي قلتها لك. هذا راه والله الفيديو ديالي اخويا، باش تعسي اسمعني نهضر معاك السي الفقيه، راه الفيديو ديالي لحتيه لي في الفيسبوك ودار لي خليه على الله. الفيسبوك. لا في الفيسبوك ديالك الفيديو ديالي انا طلع. كنت في الفيسبوك انا. ماشي انت. اللي راه مكلف بال compte ديالك هو اللي راه دارو في الفيسبوك. انا عندي شي compte في الفيسبوك. ايوا كتعوجنا السي الفقيه، ماشي حشومه. دابا انت حيت جيتي اتهمتيني قلتي لحتك في الفيسبوك، انا لحتك في الفيسبوك. انا عندي شي compte في الفيسبوك، انت باش عارف ال compte ديالي؟ انا راه في تيك توك كاين مليار compte بسميتي، وانا كون انا بغيت نوض ندير معاهم مسائل قانونية راه نسالي معاهم كاملين. ولكن كتقول انا كنقول انا كيما ما تبغيش حوايج خايبين الراس ما تبغيهمش للناس. الله يرحمك. ما عندهم ما كيضروكش ماشي مشكل. عندك ولكن الصح. كتقول لي اتهمني، تقول لي كتلوح لي في الفيسبوك، هذا راه اتهام خاطئ. وتقول لي انا عندك ال compte كتلوح لي المقاطع الناس، انا ما عمري لحت شي واحد. انا الناس كيهزوا في الفيسبوك، ناس دايرين سميات باجات بسميتي كيلوحوا. دابا حاليا راه مدوزي live في الفيسبوك، مدوزي live في اليوتيوب، مدوزي في انستغرام، ما يمكنش تحبسهم. راه شحال من واحد قدك. ولكن باش تقول لي انت لحتيني، هذا راه فهمتيني. اسمح لي السي. الصراحة انا ما والله العلي العظيم. ما غنشوف، والله ما غنتفاك معاك تديري شي زرده عاد نفك معاك. تستاهل كل الخير، والله العلي العظيم الا في بالي انا راك بانك انت اللي، والله العلي العظيم، واسمح لي بزاف والله. الدنيا هانيه اسيدي، ها اللسان ما فيه عظم، الا خرج شي حاجة غلطه. عرفتي غير في التيك توك اخويا راه شحال ديال الكونطات بسميتي يديروا لايفات بسميتي، كيديروا تصاور، كيديروا هذا ال live دابا يشدوا يسجلوه، غدا مع 12 النهار تلقاه دايز في شي compte كاتبين. وراهي انا دابا دخلت عندك راه باين لي ثلاثة الكونطات الفقيم مشعولين، واش انت دابا راه ثلاثة اللي عندي، ثلاثة الكونطات. هلكوني اخويا، هلكوني باش بغاو عندي. وراك تبارك الله راك منور، كيزيد ربي يعطيك ما تخافش. الله يحفظك. وهضر مع السيد، هضر مع العروسة باش نهجموا عليك فيها. الله يسهل، اللي فيها الخير، اللي فيها الخير. هضر مع. عندي 41 سنة، عايش في بوردو، فايت مجوج ومطلق، كنقلب على شي بنت الناس. ما عندكش وليدات؟ لا عندي جويجات عايشين مع امهم. مزيان. ايوا الا كان مكتاب الله ساكنة في سلا ياك، الناس سلا الله يعمرها سلا، خدموا معايا سلاويين والناس طيبين الله يعمرها سلا، واللي فيها الخير. داكشي. انت واش عجباتك؟ وراه انسانه باينة، انسانه طيبة هي من هضرتها ومعقوله، باش عجبتني هضرتها معقولة، ماشي شي دخل وخرج. شكرا. وما بقاش في المظاهر، انا ما كنديش على المظاهر. انسانه صريحه، اللي عليها قالت صافي، اللي في قلبها في لسانها. داكشي. انا ما بغيتش تسكن مع، انت غتسكن مع والديك ما غتسكنش معاهم. لا لا، من حقها حتى هي باغا تاخذ حريتها، واي امراة من حقها صافي. ايوا اللي فيها الخير. لا يعني انها ما غتحترمش والديك ولا ما غتكبرش لك بوالديك، راه اللي ما تكبر لكش والديك ما عندك ما دير بها، انا كنقولها لك. عندك الصح. اللي غطيح لك بوالديك طيح بها، ما عندك ما دير بها. لا. ولكن انسانه مادام اختارت هي حريتها وبغات تعيش بحريتها من حقها، راه حقها هذيك. والله يسهل اللي فيها الخير، اللهم تعالى يسهل. انت قول لي هاد السيدة واش غادي تمشي معاها بالنية ولا غادي تمشي معاها بخالة النية؟ لا اعوذ بالله من الشيطان، حنا طالعين بالنية السي الفقيه، لا اش بيني وبين، طالعين بالنية، كنا بغينا نتفلاو راه عطا الله فين نتفلاو السي الفقيه، علاش نتفلاو؟ الانسان اللي ناوي المعقول راه باين. ايه تكون هز يدك قول لي اقسم بالله ما نتعدى عليها ولا نظلمها ولا نمشي معاها في شي حاجة الحرام. والله ما نتعداو، هي في الشرق وانا في الغرب، الا تفهم. ولكن انا قلت لك حلف بالله باش انا اقسم بالله ما نتعدى عليها ولا نمشي معاها في الحرام. يلا انا حلفت لك بالله. يعني تكنيت الحلال الحمد لله. والله العلي العظيم الا نيتي الحلال وربي يشهد عليه. وشوف الا تفاهمنا انا وياها وكانت المعقول نتوكلوا على الله، انا كنقول لك خدامك. وعندك تصرتني في الزرده. تساك شكون يقبطك دابا انت الفقي؟ شكون يوصلك؟ الله يهديك. والله سي تنجيب الله. كتحلف بالله؟ والله تنجيب قدام هاد الرجال. وحق ربي لا مرحبا بك بالله. انا راه تابونيت معاك لا انت ولا هي باش تقول لي شنو هو كاين. شوف ومرحبا، اقسم بالله انا شرف لي انا دازو عندي ونمشي نحضر لهم. والله خير الفقي، شوف راه والله الا ديسو معاه وانت انسان طيب، والله الا قلبك والله الا حنين بالله. انا راني كنشوف لك في عينك، الله يسهل عليك. انت الداعم ديالي صيفطك cadeau. هذا راجل طيب ديك موي، الله يعمرها سلعه، هذاك انسان طيب. ايوا انت تشوف. ايوا اللي ولاد الناس راه باينين. بلاتي نطلعوا لكم يدير البركة. مو يطلع. انت جولد، انت هما كيصيفطوا لكم التفرقيع. ها الله يخليهم لك، هادو الناس الطيبين، هادو هما اللي منورين هاد التيك توك هادو والله العظيم. بلاتي نطلعهم لك يباركوا لكم، والله يسر لكم الامور، الله يسر لكم. اموي يا رب. اموي السلام عليكم. وعليكم السلام. راه الناس راه معاهم. كي دايرة المرضي الصحيحة؟ الله يحفظك اخويا، كي داير؟ راك اخويا منور التيك توك كله والله العظيم. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك. الله يسهل عليك اخاي موي، الله ينورك. امين امين. اش بالك موي في هاد الجوج؟ اخويا انا بان ليا غادي يتوالموا ان شاء الله. الله يسهل لي فيها الخير. الله يسهل عليهم، الله يسهل عليهم يا ربي يا ربي، الله يرحم الوالدين. جولدن اخويا موي، اش بالك في هذا الخير هذا؟ الله يكمل عليهم بالخير يا رب. الله ينورك الغزال، الله الله يحفظك. يكبر بهم، الله يواتيهم الخير ان شاء الله يا رب. الله يخليك ما عزيز عليك الغزال. الله يكبر بك. اخ زيزو، راك منور، والله الا منور. الله ينورك اخي، الله ينورك ويشافي لك الميمه، الله يخليها لك. اللهم امين. الله يسهل لي فيها الخير. الانسان يكون ناوي الخير، ربي يكمل عليه بالخير. الانسان يتوكل على الله. ناوية الخير، انت ناوية الخير؟ ومادام طلعت هنا الا وناويه الخير. ياك؟ نعم. واش ما غتعذبي، ما غتمحني، ما غتشربي المراة؟ لا والو. حيان عليك هسه قعدت الايام عندك ديري شي زبله. لا لا، ما تخافش، لا لا، ما ندير والو. قالت لي استقعدت لي. راه الراجل راه باينة فيه مزيان. الله ينورك طريق. الغزال. لا صافي، كون هاني. شوفي، عندك تحشمينا. لا لا، ما تخافش. ياك؟ لا، كون هاني الله. حادقه بعدا شوية طيابو. ضروري ضروري. السيد راه بان لي عزيز عليه كرشو. لا، ضروري. والطواجن اخي. ياك؟ والله ما عندي ما يتسال. ولكن شوف، الناس ديال الغربة راه باش كيعجبوني مولفين بالطياب تزوفريتو، ما يحصلوش. اسي الفقي، انا شفت واحد الفيديو ديالك كتاكل سميتو الكرعين، والله مازال في عيني، ما بغاش يتحيد لي ديك الفيديو. ياك. والله. اجي اخا، مرحبا بك، مالك؟ الله ينورك. الهرقمه الهرقمه. الهرقمه الهرقمه. مرحبا. كتشهيو فينا السي الفقيه، دابا كتشهيو فينا. هو اللي كيشهي فينا. اجي، مرحبا بكم، والله الا الف مرحبا. الله ينوركم، الله يحفظك السي اي الفقيه. والله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم. الله يرحم الوالدين، الله الله يكثر خير. يحفظك، تحياتي اخو موي، الله يكبر بك، شكرا. الله ينورك السي موي، الله يكرمك. الله حتى يكبر والاخ بكم. كولدن. الله يحفظك خويا، تحياتي لكم، سلام.